كل شيء إلا الفراق. عارفة بعد البعاد البداية. مش قادرة أقولك إحساسي إيه. كنت بشوف حبه ليا وأفعاله، حتى غيرته كانت لها شكل تاني عليا. كنت بشوف خوف في عينيه حواليا. سبته وعارفة روحي فيه، ومش عارفة من غيره هعيش الدنيا ليه. ما بقتش حتى بدوق طعم النوم، واقول لنفسي هو الغرام يا ريت يدوم. ابات مهمومة ومتضايقة ومش رايقة ولا فايقة. ما بقتش عارفة اعمل ايه. حالي ومش صعبان عليه، والنتيجة كسر قلبي ومن ذنبي. يعني ده اللي وصلنا ليه. سبته وعارفة روحي فيه. ياما كنت بفكر في أيامه والبعاد بالساعات، واختلي بنفسي وأقول يا ريت يرجعنا اللي فات. والحقيقة إن الفراق كان غصب عني. كنت حاسة إن بفوت حتة مني. عمري ما فكرت لحظة في فراقه. ودلوقتي قلبي بيحس من غيره بضيق. قلبي بيحس من غيره بضيق. كل شيء إلا الفراق. أشكركم على حسن استماعكم. كلماتي وصوتي الشاعرة والأديبة سوسن النجار.